سلام البنات والدراري، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ صحيحتكم لاباس؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم عاوتاني جيتكم مع نصيحه جديده. كما كتشوفوا هذا البرودوي قدامكم ها هو سميتو فيتوبوليس. هذا سيرو مخير بزاف للكحبه حتى المشكل ديال الحالق والتنفس، مخير بزاف وصراحه باش زوين. مصاوب غير من العشوب، البروبوليس هذا الفيتامين سي صراحه فيه. نتوما كما كتشوفوا العشوب اللي مصاوبين به صراحه مخير وطبيعي ناتوريل، ما تخافوش منه. راه فيه الوليدات الصغار وفيه الكبار جوج. بالنسبه للوليدات الصغار راه كياخذوا على حسب لا دوز ديالهم، على حسب السن ديالهم، راه كلشي مكتوب فيه. ها انتما كما كتشوفوا على حسب لاج ها هو تعطيوه. نتمنى يكون استفدتوا من لا فيديو، عجبكم البرودوي ان شاء الله، وتجربوه وتردوا عليا. يلا بسلام عليكم.